يا هلا، شلونكم اصدقائي؟ تعالوا وياي بجولة بسوق النهضة لبيع الاغراض المستعملة في بغداد، وكروتكم على حسابي. هذا جيزر الطحان، هذا سعره 100,000 بس كلش نظيف. وهاي العربانة عمو؟ هاي العربانة على 30,000. هاي شنو هاي حجي هاي؟ مال حديد. مال حديد، ايش قد سعرها؟ 25. هاي سدية مو مال حديد؟ ايه، 20. هاي على 20,000. هاي الجدورة على 15، اثنين ب 25، وهاي الطاوات على 8000. ايش هذا اللي؟ هذا ب1500. ب1500، وذني؟ هذا كله على 1000، هاي النقط. هاي النقط على 1000 دينار. هاي بلك switch ب1000، هذاك ال LED. هاي الغسالة بيش ابو كرار؟ هاي 100. هاي على 100,000. هاي مال تهدار مال قهوة، هاي على 20,000. ابو كرار حبيبي، بيش هذا الخلاط؟ هاي ب 30. 30,000. ابو الطاحونه. وهذا شنو هذا؟ هاي تدفئه. تدفئة بيش؟ 10,000. السلام عليكم. هاي الشرباية، هاي كلش نظيفة، على 40,000. هذا الحبيب يبيع هاي هنا كل شيء ب1000 دينار، بس هنا نسوي عضوض العالم حتخلصهم ما تشتري. هاي الحلويات على 1000 دينار. شلونك حجي؟ بيش هذا دريل؟ ذني على 30,000. ممنونك. هذا يصير 75. هذا الميز. كراسي جيلاتين. واربع كراسي جيلاتين بيش؟ 75. 75,000. ابراهيم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ غات الله يحفظك يا عمي، ايش هاي الجدوره؟ عندك هذا. ايه. الاصلي 15، 2 15، 2 25. والله ارفعها خلينا نشوفها. هاي ب 15، قطعتين ب 25. زين. عندك اللي يمك ذاك. وهاي كبيرة نفس السعر؟ نفس الشيء. زين، وهذني بيش؟ هذاك على 10. على 10,000. هاي الطاوات؟ هذا كله على 8000. بيش؟ تنزيلات كلها على قطعه. قطعه ب 8000. ذني كلهن على 8000 الوحدة، كبار صغار. ذني الخواشيق، سكاكين، هاي شغلات تخص المطبخ، كل شيء عنده ما شاء الله. كلها 3 بلد. 3 بلد. كلها مطبوخ 3 قطع. وين مكانك ابراهيم؟ بالحديقه. كل جمعه؟ الجمعة. هواي شغلات عنده ما شاء الله. عندك هاي المغراسه الخيمة الاصلية. ليش؟ هاي ب4، وعندنا نوعية ب3 وعندنا نوعية زين، ذني بيش؟ هاي قطعه ب1000. قطعه ب1000. هاي هنا خوش شغلات عنده، واللي يجي من طرفي دير بالك عليه لو لا. شلونك كرار حبيبي؟ شلون صحتك؟ هذا شنو هذا؟ هذا مترتين ونص، سعره 650. زين، هذا وياه؟ 25 نهار. ثلاث قطع؟ ثلاث قطع؟ اي، كلها ثلاث قطع، اي شيء عندي موجودة ثلاث قطع. زين، هاي الوانه؟ هاي الوان بتسع الوان، اي لون يردونه بالسوق موجود عندي. زين، هاي مرمر مو؟ مرمر جميع الالوان. هاي نفس الشيء ويا هذا؟ كله هو اي شيء موجود الثلاث قطع، واللون اي لون موجود. هاي امها 650 داخله يعني. علقه لو هيك. هذا حتى السطح داخله نفس اللون، شوفي. زين باوع، يعني هذا علقه لو فوقه؟ هذا ثابت، تردين تعلقينه انا مخلي عين. هذا 450، اذا في حال كان سنك متر 425. زين. 400 قفل، اذا كان المتر سنك متر ونص 425 قفل. في الوان هذا؟ جميع الالوان دي، اي لون بالسوق يردونه عندي. زين، هذا اللون همين؟ هذا اللون، هذا اللون. وذني؟ هذول همين مترين على 450، هذا متر ونص 350، السنك متر مالته، هذا تعليق يتعلم. زين، حبيبي حبش. تاج راسي اللي علاوي. يجيك من طرف يدير بالك عليه. 25 تخفيضات. بس. انت تجي وياه الكاونتر بلاش، يشهد الله. علينا. حبيبي ابو حسين. هاي يومية وهاي موجود. البسطيه بسطيتك. موجود في سوق النهضة. حبش الشعباوي. وقود النهضة المشيده. تسلم. ابو احمد، شلونك عمو؟ شلون صحتك؟ هاي الثلاجات قد اسعارها ذني؟ ذني على 400. 400,000. والله شوف مالتها من البطن مو زحمة. ضمان ايش قد عمو ذني؟ شهر. شهر. إي. زين، وبعد عمو ايش عندك؟ بكر طب هنا شوف هنا. صار على الصيانة. اي. هذا عندنا براس تونسي. اي. جاهز صالح للعمل. اي. يستخدم مطاعم من الفنادق، من الدوائر الحكومية. زين. هذه ثلاجات مستعملة. مستعمل. اسعار متواضعة للناس المتوسط، يعني رؤيتهم تعبانة. إيه. نساعدهم باسعار 125,000. 125. اي. هاي هذا على 400. 400. بالله عمو افتحها خلينا نشوفها. ها شوية مكانه ضيق الحجي، بس عنده هاي الثلاجات، مجمدات، برادات، دائما تجيب بضاعة. على طول. وين مكانك؟ هذا مكاننا بالنهضه. مقابل محطة وقود النهضة المشيدة. بالنهضه. كل يومية لو كل جمعة موجود؟ لا، كل يومية. يومية. ايش قد تليفونك عمو؟ تليفوني 0730 57 58 214. ممنونك عمو. عم ابو احمد عيني، اللي يجيك من طرف يدير بالك عليه. تحياتي لك. والله بارك الله ورسوله، اجوا جماعة قالوا من طرف استاذ علي، قلت لهم انا بالخدمة. جزاك الله خير. ممنون. ممنون. عيني الف هلا. شلونك حبيبي خالد؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. الله يحفظك. هذا شنو هذا التحفة؟ حسين هذا مصري. زين. هذا سعره 1.5، 10 مقاعد. وشذا كله زان ضد المي. تخم تحفة. صبغ حراري. ايش قد سعره؟ 1.5 بمجال. زين. ايش كم هذا قطعه؟ حلوة البيبو على الجسر. هذا دراب، هذا تقوية. هذا للتخم، هذا اللي ياخذ العمر مو خسارة. طبلات خالد. ابو حسين حبيبي، هذا الطبلات تركي. زين. هذا ابو حسين، هذا set الصغر على 35 وذاك ب 90. ذني شنو ب 90 وهذا ب 35. وذن الطبلات. زين. هذن الوحدة 15 زوج 25. حسين هذا التخم تواصل. هذا يجي الكوشات مالته لونين. هذا وجهه وقفه. زين. نظافته 100%. هذا عمر كل شيء ما عليه، اللي ياخذ عمر. هذا سعر نهايته 475. ابو حسين هذا تخم ايراني. ايراني. زين. هذا 10 مقاعد، هذا سعره 300,000. هذا خالد 100. ابو حسين هذا التخم هذا 9 مقاعد، هذا يصلح بيوت، مكاتب. رجينا حديد، هذا رجينا كله حد، هذا سعره 300,000. وهذا خالد. هذا علي حبيبي، إيه. هذا 7 مقاعد modern. هذا اي هذا تركي. هذا سعره 325. هذا الميز خالد. ابو حسين هذا الميز ايطالي. إيطالي. هذا سعره 190,000. هذا قديم. هذا خالد. ابو حسين هذا الديوان 9 مقاعد. زين. هذا سعره 325. 325. اللي يجيك من طرف يدير بالك عليه. اي شخص يجي من طرف استاذ علي يشلع عيونه بالخدمة. تسلم عينك حبيبي. والله ممنونك بالخدمة. ممنونك. خادم تحياتنا. حبيبي. اهلا وسهلا.